Et l'Algérie, wallah العظيم, elle est pas ingrate l'Algérie. Mais qu'est-ce l'Algérie, il vaut mieux l'avoir ami qu'ennemi. Ah non, problème. Alors, vous êtes nos amis et nos familles. Inch'Allah, même pour toute l'Afrique ou l'Umm l'Arabia. بصح والاخرين حنا نشدوا الصحيح ونتلقوا الريح وخليهم يشدوا الريح. اي بصا ايه حقا قول لي ده على راني لابسه الكحال. عاوديها لي عاوديها لي. انا لابسين الكحل الكامل ما فهمتش. سي فغي كاع رانا يخفي قلبي سي بوغ فيغ شيك سي بوغ فيغ شيك سي بوغ فيغ لا لا فيها حاجه واحده اخرى. رانا لابسين الكحل باسكو حنا قلبنا حنين ابيض ورانا حازنين على المصريين. ايوا وصلوا وصلوا فرحات لمود لاصا وصلوا. انا ثاني نشكركم على هذه الانفيتاسيون. الجزائر بلد كبير كبير جدا جدا.